اجراءات خطيرة جدا غادي توقع في مدونة الاسره. مدونة الاسرة جاءت بمقتضيات جديدة واللي كتهم جميع المغاربه، خاصهم يعرفوا هذه المقتضيات الجديدة اللي جات بها. اول حاجة وهو ان الرجل تحيدات ليه الولاية على المراه، يعني المراة تقدر دير اي حاجة بدون الاذن ديال راجلها، تجيب الاوراق للدراري، تقدر تسافر حتى لبرا وبدون اذن الرجل، وهذه راه شي حوايج خطيرة جدا. ثاني حاجة وهو انه في حاله الطلاق فالرجل ملزم انه يخلص 20% من المدخول ديالو، وكتسحب مباشرة من حساب ديالو البنكي. في حالة الطلاق أيضا يمكن للمرأة أنها تاخذ بيت الزوجية، حيت غالبا الحاضن هو اللي كياخذ بيت الزوجية، وغالبا القاضي كيعطي الحضانة للمرأة، يعني أن الرجل ملزم أنه يخرج من الدار واخا تكون ديالو، ملزم أنه يخرج من الدار ويخليها للمرأة. بالنسبة للحوايج أخرى وهو أن المرأة في هذا القانون الجديد اللي حنايا دابا ساري المفعول، على أنه إلا تزوجات كتسقط النفقة مباشرة على الرجل، ولكن هنا في القانون الجديد اللي غيخرج أن المرأة واخا تزوج كيبقى الرجل ملزم عليه أنه ينفق. أكثر من ذلك الحضانة ديال الأولاد كتبقى عند المرأة واخا تزوج.